إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اعلموا عباد الله أن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدث بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، روى البخاري ومسلم رحمهم الله في صحيحهما من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: دخل أبو بكر رضي الله عنه على النبي صلى الله عليه وسلم يوم عيد الفطر فقال: يا أبا بكر، إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. فيبين النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث لأبي بكر رضي الله عنه ولأمته أن لكل قوم عيدا، أي لكل ديانة عيدا، ودين الإسلام هذا عيده، عيد الفطر وعيد النحر، كما ثبت كذلك من حديث عند أبي داود من حيث عقبة بن عامر رضي الله عنه أي النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قال: يوم عرفة ويوم النحر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام، هن أيام أكل وشرب. فبين النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن هذه هي أعياد الإسلام، وأن لكل قوم عيدا. وأما المسلمون فهذه أعيادهم: عيد النحر أي عيد الأضحى وما يتبعه، وعيد الفطر. فلا عيد عندنا إلا هذه الأعياد، فكل عيد يحتفل به غير هذه الأعياد فهي أعياد باطلة وليست من أعياد الإسلام في شيء. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن لكل قوم عيدا، إن كنت من أهل الإسلام فهذه أعيادك، وإن كنت تخالف وتريد أن تخالف دينك فحين تحتفل بأعياد غيرك. ومما يفعله كثير من المسلمين اليوم ويتشبهون بأعدائهم هو احتفال بأعياد النصارى، من ذلك ما يسمى بعيد الرأس السنة الميلادية الذي يمر كل عام على الناس، وتجد كثيرا من المسلمين يتشبهون بالنصارى باحتفالهم بعيدهم، عيد الكفر، عيد الذي فيه سخط الله عز وجل وفيه غضب الله تبارك وتعالى. فالأعياد هي شعيرة لكل دين تدل أو يفرح ذلك الذي يفرح بعيده بذلك العيد يبين للناس ويظهر للناس دينه
ويفرح بما هو عليه من الاعتقاد وبما شرعه الله عز وجل عليه. هذا بالنسبة للمسلمين. وأما النصارى فاحتفال بتلك الأعياد فهي احتفال بالكفر، كفر بالله عز وجل وغضب يحل عليه من الله تبارك وتعالى، فهم يحتفلون زعما بعيد المسيح الذين يزعمون أنه ابن الله، ومنهم من يقول هو الله. فهل تحتفل معهم بهذا الزعم أن عيسى عليه السلام هو ابن الله عز وجل، هو الله أو هو الله تبارك وتعالى؟ فكيف يفعل ذلك المسلم؟ يحتفل بعيد النصارى الذي فيه كفر بالله عز وجل، فيه شرب الخمر، فيه الزنا وغيره من غضب الله عز وجل أو ما يسخط الله تبارك وتعالى. فكيف يتجرأ المسلم أن يحتفل بتلك الأعياد؟ أتريد أن ينزل عليك سخط الله عز وجل وغضبه؟ وقد بين النبي صلى الله عليه وسلم ونهى عن احتفال بأعياد الكفار، وأن الله عز وجل شرع لهم أعيادا وعوضهم عن تلك الأعياد. فقد ثبت عند أبي داود من حديث أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، أي حين قدم إلى المدينة، قال: وجدهم يلعبون في يومين، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أي يحتفلون في يومين. قال: ما هذان اليومان؟ قال: هذان كنا نلعب بهما أو نلعب فيهما في الجاهلية. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله عز وجل أبدلكم خير منهما يوم الفطر يوم الأضحى. أي هذه الأيام الذي ينبغي المسلم أن يحتفل بها، هذه الأيام الذي يفرح بها المسلم أبدله الله عز وجل خير منهما. وهل ترون أن النصارى أو اليهود يحتفلون بأعياد المسلمين؟ لأن يعرفون ذلك أو الاحتفال بتلك الأعياد فيها إظهار لذلك الدين، ولهذا لا يحتفلون بأعياد المسلمين. بينما نجد كثيرا من الجهلة من المسلمين يحتفل بأعياد النصارى كأنه يريد أن يظهر دينهم. فاحتفال بأعيادهم فيه إظهار لدينهم، فهي شعائر، الأعياد شعائر لتلك الأديان، فإن احتفلت بأعيادهم فهو منك إظهار لشعائرهم أو لدينهم. فانتبه لهذا الأمر أيها المسلم. ولهذا النبي صلى الله عليه وسلم نجد أن شدد في هذا الجانب وشدد في هذا الأمر، بل نهى حتى أن يعبد الله عز وجل أو تفعل طاعة وإن كانت واجبة في مكان كان فيه الكفار أو النصارى يحتفلون فيه. لو أتوا إلى مكان وشرعوه أو جعلوا ذلك المكان مكان يحتفلوا به ولو كان في الفضاء، نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يعبد الله عز وجل في ذلك المكان. كل ذلك بعدا عن موافقتهم وكذلك لمخالفتهم. فقد ثبت عند أبي داود من حيث ثابت من ضحاك قال: أتى رجل النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إني نذرت أن أنحر إبلا ببوانة، والنذر معلوم أن الوفاء به واجب. إن نذرت أن تفعل شيء واجب عليك أن توفي بذلك النذر، وإن لم توفي به فقد عصيت الله عز وجل. قال: إني نذرت أن أنحر إبلا ببوانة، مكان نذر أن ينحر فيه إبل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم قبل أن يجيبه سأله: هل فيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد؟ قال: لا يا رسول الله. هل فيها عيد من أعيادهم، أي هذا المكان
هل يأتون إليه يحتفلون به؟ قال لا يا رسول الله. قال أوف بنذرك، فإنه لا وفاء بنذر في معصية الله ولا فيما لا يملك ابن آدم. فانظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ليس مجرد الاحتفال، بل المكان الذي يحتفلون به نهى حتى أن يصلى فيه أو يعبد الله عز وجل فيه، حتى لا توافقهم فيما يفعلونه أو تظهر ما يفعلون. فكيف بمن يشاركهم في الاحتفال بأعيادهم، وهي الذي فيها إظهار لدينهم وإظهار لشعائرهم؟ والاحتفال بأعيادهم هو سبب في تعظيم الكفار، تعظيم النصارى. إن احتفلت بأعيادهم كنت معظما لهم ومعظما لدينهم، وقد نهاك الله عز وجل عن تعظيمهم، بل أمرك بتحقيرهم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. كيف تكون عزيزا على الكافر وأنت تقلده وتحتفل بعيده؟ بل عظمته، لم تذله ولم تكون عزيزا عليه، بل كان هو عزيزا عليه. فالله عز وجل يقول: من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي بقوم يحبوهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين. فإذن الاحتفال بأعيادهم سبب في تعظيمهم، الذي نهى الله عز وجل عن أن يعظم، نهى المسلم أن يعظم النصراني أو اليهودي أو غيره من الكفار. والاحتفال بأعيادهم هي سبب في المودة بينك وبينه، هي سبب في محبته، يعني هي طريق لأن تحب النصارى وأن تجعل بينك وبينهم المودة، وقد نهاك الله عز وجل عن ذلك. بل بين الله تبارك وتعالى أنه لا يوجد في قلب مؤمن إيمان يكن للنصراني أو الكافر الحب، هذا ليس في قلبه إيمان. يقول الله تبارك وتعالى: لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله. كل من كفر بالله عز وجل ورسوله لا تجد في مؤمن حقا، المؤمن الكامل إيمان، لا تجد في قلبه ود للكافر. والأعياد ومشابهة بذلك واحتفال بها هي أسباب من أسباب الود والمحبة. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم، ولو كان أقرب قريب. ما تجد في المؤمن محبة ومودة له بسبب كفره بالله عز وجل. ومن أسباب أو الاحتفال بأعياد النصارى هي من أسباب الذل، يذلك الله عز وجل. إذا احتفلت بأعيادهم دلك الله عز وجل، أنزل عليك الذل والصغار لأنك خالفت أوامره، لأنك خالفت أوامر النبي الذي نهاك عن التشبه بهم والاحتفال بأعيادهم. فقد ثبت عند الإمام أحمد في مسنده من حديث ابن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بعثت بالسيف حتى يعبد الله ولا يشرك به شيئا، وجعل الرزق تحت ظل رمحي، وجعلت الصغار أو جعلت الذل والصغار على من خالف أمري. فإذا إذا خالفت أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أذلك الله. وإذا الاحتفال بأعيادهم مخالفة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، مخالفة لله تبارك وتعالى، أنزل الله عليك الذل والصغار. لهذا تجد أن المسلمين أو كثير من المسلمين في ذل بسبب تشبههم بالكفار واحتفالهم بأعيادهم.
الكافر لا تجده يتشبه بالمسلم، بينما المسلم يتشبه بالكافر في أعياده، في ثيابه، في معاملاته، في كل شيء، كأنه يراه قدوة له، فأدله الله عز وجل. يريد أن يرفع نفسه لكن أدل الله تبارك وتعالى، لأنه ابتغى العزة من غير الله عز وجل فأدله الله تبارك وتعالى. فلهذا من خالف أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أدله الله عز وجل. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم: من تشبه بقوم فهو منهم، يذله الله عز وجل. ولهذا نجد أن الله عز وجل حذرنا أن نكون مثل اليهود والنصارى في كل شيء، ألا نكون مثلهم في كل شيء، ومن ذلك أعيادهم. يقول الله تبارك وتعالى: ألم يأن الذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ليكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل. يحذرك الله عز وجل أن تكون مثلهم. ولكن كثير من المسلمين يخالف هذا الأمر الرباني ويريد ويسعى أن يكون مثل اليهود والنصارى، نسي أن الله عز وجل أعزه بدين الإسلام وأعزه بمبعث نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، فعليه أن يعتز بدينه، فلا عزة إلا لدين الله عز وجل وهو الإسلام. فلهذا حذرنا الله عز وجل من ذلك، بل من احتفل بأعيادهم كان سببا في مرضاتهم، هو سبب في من أسباب مرضاة اليهود والنصارى. الاحتفال بأعيادهم هو سبب في مرضاتهم، تسعى لرضاهم، لذا تجد كثير منهم يسارعون في ذلك حتى يرضوا عنهم لعل يثنون عليهم. يفرح إذا أثنى عليه الكافر لذلك أنه شاركوا في أعياده وشاركوا في مناسباته ونحو ذلك. وبين الله عز وجل أن من رضي من أسباب رضا الكفار على المؤمن أن يتبع دينهم، أي يجره ذلك لكي يتبع دينهم. يقول الله تبارك وتعالى: ولن ترضى عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولن تبعت أهواءهم بعد ما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. الهدى الحقيقي هو الذي بعث به الله عز وجل على لسان نبيه صلى الله عليه وسلم. فلا تلتمس رضا الكافر، فرضا الكافر باتباع دينه، فإن التمست رضاه فإنه يجرك لكي تتبع دينه، ومن اتباع دينه احتفال بأعياده، حتى قال بعض أهل العلم: الاحتفال بأعيادهم أشر من الاحتفال بشرب الخمر، أشر من الاحتفال بشرب الخمر، لأنه فيه ظهور شعائر هذا الدين، دين النصارى. احتفال بأعيادهم فيه إظهار لشعائر النصارى والإظهار لدينهم. أنت تريد أن تكبث ذلك الكفر أم تريد أن تظهره؟ فإذا احتفلت بأعيادهم أظهرت الكفر بالله عز وجل وأعنت على إظهاره. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه، أما بعد. عباد الله، لو نظر الإنسان أو نظر المسلم إلى سيرة النبي صلى الله عليه وسلم وإلى ما حدث به أو لسنته صلى الله عليه وسلم، لا يجد أن النبي صلى الله عليه وسلم كان حريصا على مخالفة اليهود والنصارى في كل ما يفعلونه، مخالفة اليهود والنصارى والكفار في كل شيء، حتى يبقى المسلم عزيزا في دينه أو بدينه. حتى في ثيابهم الذي يلبسونها نهى النبي صلى الله عليه وسلم أن يلبس المسلم مثل ثيابهم، فقد ثبت في صحيح مسلم عن ابن عمر رضي الله عنه
قال: رآني النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم علي ثوبان معصفران، فقال: ما هذان الثوبان؟ إنهما من لباس الكفار فلا تلبسهما. فحتى في اللباس كان النبي صلى الله عليه وسلم حريصا على ألا يتشبه بهم، فكيف بأعيادهم الذي فيها إظهار شعائر دينهم؟ بل كان النبي صلى الله عليه وسلم كذلك حريصا حتى في مخالفتهم، حتى في مظهر المسلم أن يكون مظهره مخالفا لمظهر الكافر وألا يكون مثله. فقد ثبت في الصحيح عن ابن عمر رضي الله عنه أي النبي صلى الله عليه وسلم قال: خالف المشركين، حفوا الشوارب وأوفوا اللحى، فأمرهم بإعفاء اللحى وحف الشارب مخالفة للمشركين. بل أتى الصحابة أي النبي صلى الله عليه وسلم أن النصارى يطيلون شواربهم، فقال: حفوا الشوارب وأوفوا اللحى، أي خالفوهم في ذلك حتى في المظهر، حتى النبي صلى الله عليه وسلم على مخالفتهم وألا يتشبه بهم. وأما اليوم التشبه بهم كثير عند المسلمين، يتشبهون باليهود والنصارى في مظاهرهم وفي ملابسهم ويحتفلون بأعيادهم، فلهذا أذلهم الله عز وجل أو أذل كثيرا منهم بسبب ذلك. ولهذا جد أن في عهد النبي صلى الله عليه وسلم مخالفته لليهود والنصارى كان يزعجهم، لا يرضون أن يخالفهم المسلمون. المسلم الكافر أو النصراني أو اليهودي لا يحب أن يخالفه المسلم، بل يحب أن يتشبه به. لهذا ثبت في صحيح مسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم عندما أمر بمخالفة اليهود في المرأة إذا حاضت، أنهم كانوا لا يؤكلونها ولا يشاربونها، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بمؤاكلتها ومشاربتها إلا في النكاح. قالت اليهود: إن هذا الرجل أي النبي صلى الله عليه وسلم إنه لا يريد أن يدع أمر من أمرنا إلا وقد خالفنا فيه، أي ما يترك شيء فيه مخالفة لنا إلا فعله. هكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل، كان يخالف اليهود والنصارى في كل شيء، ليس مثل الآن حال كثير من المسلمين في التشبه بهم ويبتغون بذلك العزة ويبتغون في ذلك الرفعة وما زالوا في ذلة. فإنما العزة بيد الله عز وجل، العزة بالتمسك بدين الله تبارك وتعالى. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.